ثورة. How you doing, bro? Doing good. Good. صعبة عليك كم؟ صعبة لي، أنا جيت من السفر يوم 23 4 وقاعد صعبة من 23 4. جيت من السفر هناك الاعتصام ولا شنو؟ طبعا جيت من السفر للاعتصام. طيب، تقول شنو في حق الشهداء؟ أقول إنه أحب أقول حاجة جديدة ما قالها زول، احتمال يكون قالها زول. أقول حرام علينا لو دم الشهيد راح، بس لأنه دم الشهيد ما راح، وده اللي بنقول فيه لنا 4 شهور، 5 شهور. وانا شايف انه حرام علينا لو دم الشهيد راح، لانه ممكن يروح بعد ده، لانه نحن هسه بنقول دم الشهيد ما راح، لكن ما عارفين حيحصل شنو. ممكن التفاوض ده ما ينجح، لانه نحن هسه في فترة حرجه، ما فاهمين ذاته الحاصل فيها شنو. شايف انا بعد الفترة الحرجة دي انه ثورتنا ما في الاعتصام، الثورة قايمة ما بعد الاعتصام. ثورة، شهداءنا ما ماتوا، ثورة.